مش فنانة نتاع شيخات وجو ربوخ كهو. لا لا، je fais ça، c'est نحب الجو ربوخ والاغاني، لكن عندي زاد جانب اخر في مسيرتي الفنية اللي هو جانب غنيت في مواضيع ما غنى فيها عليهم حتى حد. اي، باش نرجعوا نحكي. حتى حد معناتها، فهمت؟ والناس لازمها تعرف هذه، خاطر فما برشا عباد، surtout les jeunes، ما يعرفوش انا شنو غنيت على فلسطين وعلى العراق وعلى surtout على فلسطين برشا غنيت ملي بديت معناتها ملي طلعت وانا كانت عندي معناتها الهواجس هذيك. انا ما فماش غنية نطلع في حفلة من حفلاتي من اول ما بديت لليوم ما نغنيش غنية وطنيه، مستحيل، على تونس surtout، فهمتني؟ غنيت على قضايا مهمة في الوطن العربي بصفة عامه، فهمت؟ مانيش فنانة متاع اعراس وحفلات وفقط، لا، متاع هذا. معناتها بتاع وعندي رسالة اخرى اللي هي ما نرجعش عليها التالي. معناتها اخر حاجة غنيتها هي اغنية لبنان اللي حتى حد ما غنى على لبنان تو، والقنابل هابط عليهم اطفال برشا هما غنيوا قبل على لبنان برشا معناها. برشا غنيوا قبل على لبنان، اي. نحكي تو معناتها فما كانوا الناس حكيت برشا على غزة في وقت معين وبكاو ونواح ومسيرات ودرا شنو. لبنان ليها ربي وكا.